عايزك تتخيل انك قاعد في استاد برلين قدامك نهائي الحل ايطاليا فرنسا، وزين الدين زيدان بيلعب اخر ماتش ليه مع المنتخب. الدنيا كلها شايفه البطوله والناس كانت شايفه المتعه والاداء، كل منتخب بيأدي احسن ما عنده. بس احنا النهارده هنسحبك من جنب المتفرج في الملعب ونوديك ظهر المسرح، وهتعرف ايه اللي حصل في كواليس، ازاي السحر الاسود لعب دوره، ومين اللي كان بيدفع رشاوي في الضلمه عشان المونديال ده يحصل من الاساس. حكايات مش هتصدقها واسرار اخطر من اي ماتشات. الوش التاني المونديال 2006، كواليس واسرار مرعبه من قلب المانيا. ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة، وإن شاء الله الحلقة دي لو جابت تفاعل كبير إن شاء الله هنعمل حلقة عن كأس العالم 2006، حلقة كاملة عن البطولة كلها. ويلا بينا نبدأ. مشهد البداية بتاعنا مش في الملعب، ده في الأوض المقفولة في زيورخ سويسرا سنة 2000. تخيل المشهد، أعضاء الفيفا مجتمعين عشان يختاروا مين هيستضيف كأس العالم 2006. المنافسة كانت واضحة بين ألمانيا وجنوب أفريقيا، وكانت كل التوقعات ان جنوب افريقيا هي اللي هتكسب عشان تكون اول دولة افريقية تستضيف الحدث ده، وده كان الحلم الشخصي لنيلسون مانديلا. ورئيس الفيفا ساعتها بلاتر كان هو كمان بيدعم جنوب افريقيا، ووعدهم ان لو الاصوات تعادلت 12-12 هو هيحسمها لصالحهم. لكن اللي حصل في الكواليس كانت اغرب من الخيال. في عضو في لجنة التصويت اسمه تشارلي من نيوزيلندا كان معاه تعليمات واضحة انه يصوت لجنوب افريقيا، لكن فجأة في الجولة الاخيرة من التصويت الراجل ده اختفى ومشي وما شاركش في التصويت خالص، وده خلى النتيجة 12 لصالح ألمانيا مقابل 11 لجنوب أفريقيا. كسبت ألمانيا بفرق صوت واحد. وبعدها بسنين طلعت تقارير وتحقيقات منها لصحفي اسمه أندرو جيرينيز بتقول إن تشارلي ده دفع له مبلغ 250 ألف دولار في ظرف عشان يمشي ويسيب الساحة في وقتها. الأغرب من كده إن التحقيقات طلعت وجود صندوق سري قيمته 10 مليون و300 ألف فرنك سويسري، حوالي 6 مليون و700 ألف يورو. كان الهدف منه إنهم يشتروا أصوات على الفيفا عشان يضمنوا إن المونديال يروح لألمانيا. ناس كتير اتورطت في الموضوع ده، وصلت شخصيات كبيرة زي الألماني باكنباور نفسه اللي خضع لتحقيق في قضايا الرشوة دي. يعني بالبلدي كده المونديال اللي بنفتكره ده بدايته كانت بجريمة مالية كبيرة، وكل اللي حصل ده واحنا مش واخدين بالنا. انت فاكر ان كرة القدم بقت مجرد تيكي تاكا ولياقة بدنية؟ مونديال 2006 كان عايش على السحر والشعوذة حرفيا. قبل البطولة كان في ساحر في الاكوادور اسمه ناشا، ليه شعبية كبيرة، وقرر انه هيروح المانيا ويعمل جولة على الملاعب ال 12 اللي هتستضيف البطولة علشان يعمل شعوذة لصالح بلاده. ويا دوب البطولة بدأت. هنا الصحافة الإنجليزية وخصوصا جريدة نيوز اوف ذا وورلد قدرت تستدرج وتغريب الفلوس علشان يفضح لأسرار السحر، علشان يقلب على منتخبه. وقال لهم الطريقة الوحيدة علشان يفوقوا السحر هو إن الجمهور بتاعهم يقفوا حوالين الفندق إقامة الإكوادور ويرددوا أسماء اللاعبين الإنجليز بصوت عالي علشان يفكوا السحر ده. وبالفعل إنجلترا كسبت الإكوادور في الدور 16 بهدف نظيف. مش بس كده، الاكوادور كانوا واثقين انهم هيمشوا من البطوله، لدرجه انهم راحوا الماتش وهم واخدين الحاجات بتاعتهم من الفندق. وان الموضوع السحر ده منتشر بين الجمهور كمان. كانت تخيل ان اغرب حاجه اتباعت في المانيا وقت المونديال كانت دميه الفوت، دميه صغيره عليها شعارات فرق ومعاها 5 دبابيس عشان تروح تغرزهم فيها وتتمنى ان الفريق الخصم يخسر. الدميه دي كانت بتتباع بحوالي 20 يورو، كان عليها اجبار رهيب خصوصا من الجمهور الالماني، وده كانت مجرد بدايه لمسلسل الخرافات صاحبناها في البطوله. المونديال ما كانش ناقص حكايات اغرب من الخيال. تعالوا ناخد لفه على بعض المنتخبات. منتخب مشارك في كاس العالم لاول مره في تاريخه وعمال يهدد بعدم لعب الماتشات علشان خلاف المستحقات الماليه. تخيلوا منتخب مشارك دي حصلت مع منتخب توجو اللي قرر يوقف ماتش ضد سويسرا احتجاجا على ان اتحاد الكوره في بلده ما دفعلهمش المكافآت اللي وعدهم بيها. الفيفا تدخلت بتهديدات ووعود وهدوا النفوس بالعافيه عشان يكملوا البطوله. في الاخر الفيفا غرمت الاتحاد الانجولي 63 الف يورو عقابا للمهزله اللي حصلت. لو اتكلمنا عن فضائح التحكيم يبقى لازم نقف قدام الحكم الروسي فالنتينو إيفانو. الراجل ده حطم رقم قياسي في كروت الصفراء. في ماتش البرتغال وهولندا 16 كارت اصفر و4 كروت حمراء. طبعا مش هننسى الكارثه الانجليزيه، جراهام بول اللي عمل غلطه تاريخيه في الماتش كرواتيا واستراليا. الراجل نسي ان ادى انذار المدافع الكرواتي، اداله كارت اصفر 3 مرات قبل ما يطرده. اللي حصل ده الفيفا طبعا شكرته جدا على المجهود اللي هو عمله وروحته على بيته قبل البطوله ما تخلص. في ماتش استراليا وايطاليا في دور 16 الحكم الاسباني كان تاريخو طرد ماترازي تاني بكارت احمر. بعدها في الدقيقه 93 الدقيقه القاتله احتسب ركله الجزاء الاكبر كانت من الحكم الارجنتيني هو راسيو. الراجل ده اللي هو ادار
حضر ماتش انجلترا والبرتغال في ربع النهائي. قبل الماتش طلع اتكلم وقال في العلن مش بيحب الكرة الانجليزية، بيحب الكرة البرتغالية. بالرغم من التصريح الغريبة دي ان الفيفا سابت له الماتش. ومفاجأة ان هارسيو هو اللي طرد وين روني كارت احمر غامض في الماتش ده، وقعد يسكت على اخطاء واضحة ضد انجلترا، زي اخطاء كانت تستحق ضربات جزاء. تعالوا بقى نتكلم عن قصة أو عن تقنية لحد دلوقتي لسه بيستخدموها حراس المرمى والمدربين، وخلت الألمان يوصفوا بالعباقرة. في ماتش ربع النهائي بين ألمانيا والأرجنتين، الماتش وصل لضربات الجزاء. قبل الضربات ما تبدأ، مدرب المنتخب الألماني أندرياس كوبابكا رايح للحارس يانز لايمان ومديله ورقة صغيرة. الورقة دي بقى كان مكتوب فيها إيه؟ ما تقوليش سحر، لا، فيها إحصائيات اللعيب، كل لاعب بيشوط فين وكم واحدة شاطها في اليمين وكم واحدة شاطها في الشمال، وكان فيها إحصائيات كاملة عن لعيبة الأرجنتين. وده ساعد الحارس الألماني في تصدي لركلتين جزاء وتأهل ألمانيا لنصف النهائي كأس العالم. القصة دي بقت تدرس في تخطيط والاحترافية لحد دلوقتي، زي ما قلت لكم تستخدم لحد دلوقتي وبنشوفوها في الملاعب. وطبعا مش هنقدر نتكلم عن مونديال 2006 من غير ما نقف وقفة قدام النطح أو اللحظة الأشهر في مونديال 2006، زيدان لماترازي. القصة المعروفة، بس محدش عرف ايه اللي دار بينهم اللي خلى النطحة دي تحصل من الاساس. اولا الاتنين كانوا واقفين مع بعض، حصل ان انه كان ماسك زيدان علشان يمنعه من الوصول لكورة، وقالها بسخرية لو عايز القميص هديهولك. فرد ماترازي، بس الرد بتاعه كان غلط في اخته. الجملة دي كانت كفيلة ان تخلي زيدان ينفجر. وحصل النطحة لان زيدان معروف بحبه الشديد لعيلته بخصوصا اخته، ولحد النهارده زيدان وماترازي ما اتكلموش من 20 سنة ولا مكالمة تليفونية واحدة. في مقابلة صحفية رد ماترازي قال انا مش ندمان على اللي حصل. اكيد يا جماعه مش هيبقى ندمان، يعني ده اللقطه اللي خلته ياخد كاس العالم وخلته اللحظه الاشهر في تاريخ. ولما بوفون قال في مقابله صحفيه قال لك انا كنت بلعب دور كبير في طرد زيدان، بوفون اعترف انه شاف النطحه بعينيه، واللي هو اللي راح قال للحكم. ساعتها الحكم برضو رجع للحكم بتاع الرايه وقال له انا شفتها. ساعتها الحكم طرد زيدان. وكده يا جماعه تكون لفينا في كواليس مونديال 2006 من رشاوي لسحر واخطاء تحكيميه والخطط الذكيه لمدرب الحراس. المونديال ده ما كانش مجرد بطوله كره قدم، كان اسمه مسلسل طويل من دراما والاثاره والفضائح برضه اللي حصل قدام عينينا واحنا مركزين على الماتشات. اتمنى الحلقه تكون عجبتكم وكشفت لكم اسرار. مش لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. سيب كومنت قول لي ايه اكتر سر صدمك النهارده. اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي، وسلام.